زي ما قلت لحضراتكم مشاهدينا، الاتصالات تنهال على الكنترول، وان شاء الله نحاول ناخد اكبر قدر من الاتصالات عشان نعرف راي حضراتكم. ناخد الاستاذ علاء. مساء الخير يا استاذ علاء. مساء الخير يا استاذ عاطف. مساء الخير يا استاذ ميسة. ازي حضراتكم؟ اخباركم؟ مساء الخير يا استاذ. انا بس عاوز اقول كلمتين بس يا استاذ عاطف. هو دلوقتي انا عاوز اتحدى اي قناه موجوده حاليا، في 7000 قناه دلوقتي موجودين على عمال سات وعلى اللايف سات والحاجات دي. تمام. مفيش قناه بتغطي اللي انتوا بتعملوه. تمام. مفيش واحده ست زي حياه الدردير واقفه النهارده في ميدان العباسيه عشان تطلع مصر من الوعكه الصحيه اللي فيها. تمام. مفيش حد زي الدكتور توفيق عكاشه بيعمل اللي انتوا بتعملوا، حد بيعمله. الناس اللي قاعده في التكييفات وقاعده في المكاتب وعماله تدمر وعماله تطلع في طيارات خاصه تروح السعوديه وتروح مش عارف امريكا وتروح فين، تنزل تقف في ميدان التحرير. الراجل بيدي لمدام حياه الدردير ازازه ميه، نص ازازه ميه، يعني معنى كده هي حتى واقفه هناك في عز الشمس وعز القرف ده وفي الزحمه دي ومعهاش ازازه ميه. شوف لدرجه ايه. هي دي الناس اللي بتحب مصر يا استاذ عاطف، مش الناس اللي قاعده في التكييفات. تاني حاجه، انا بحاول دلوقتي اكلم الاستاذ مصطفى الفقي. هو دلوقتي حاليا دلوقتي قاعد مع الاستاذ عمر سليمان، بس للاسف قافل تليفونه. بس الحمد لله الرساله وصل اللي هو عمر سليمان، وده راجل محترم وانا اعرفه شخصيا من ايام ما كان المخابرات العامه والمخابرات الحربيه. ده راجل ده امل مصر. بص يا استاذ عاطف، انا عاوز اقول حاجتين برضو. ثوره 25 كانت جايه لكسر الخوف وليس لكسر الادب. ثوره 25 جت يا استاذ عاطف لثلاث اشخاص. الشخص الاول هم الاخوان والسلفيين اللي كان محدش بيطلع فيهم ولا حد يقدر يصلي في مسجد جماعه. كان حسني مبارك كابسهم، كانوا مختبئين تماما. بالظبط. انا بقول لك كان كابسهم. عارف يعني ايه كابسهم يا استاذ ميسة؟ كان كابسهم، محدش كان يقدر يصلي جماعه ولا يقعد في المسجد. دلوقتي النهارده بيطلعوا بترشحوا لرئاسه الجمهوريه، تفيدين من عجائب الدنيا السبعه. خدي عندك بقى الطرف الثاني اللي هو مستفاد من ثوره 25. الشهداء ماتوا والدنيا والعيال الاسر الشهداء عمالين يبكوا لحد دلوقتي على عيالهم، ودلوقتي السلفيين والاخوان هم اللي مستفيدين. الطرف الثالث هو البلطجيه، ومحدش هيحمي مصر من البلطجيه غير طنطاوي وعمر سليمان يا جماعه. انا اتبسطت وفرحت دلوقتي لما لقيت حد من بلدياتي من الشرقيه. انا اصلا الراجل كان بيتكلم يقول لك انا من اولاد صار الشرقيه، ده بلدياتي، ده ليا الشرف اقسم بالله العظيم. انا بس لو عندي ظروف حاليا كنت رحت واخدت اهالي قريه ابو شميس كلهم مركز الحسينيه وعرض الشرقيه عند توفيق عكاشه دلوقتي، اللي كل يوم عمالين يشوهوا عليه على النت. هم اصلا محطوطين عشان خاطر يكسروا الدكتور توفيق عكاشه. بس الراجل ده انا بحس اقسم بالله ان هو نايم عنده ساتر حاجز بينه وبين ربنا، فربنا اللي حاميه عشان هو خايف على بلده. ربنا يحمي مصر لكل المصريين يا رب يا استاذ وليد. بشكر حضرتك جدا يا فندم. ربنا يحمي مصر لكل